من وين جاية يا وعد؟ من دبي. من دبي؟ اهلا وسهلا، شو بدك تعملي؟ بدي اعمل على ذوقك، طلعني من الاسود. صبغة اسود؟ قد ايش صار لك بتصبغي اسود؟ زمان. يعني؟ 5 سنين. اكثر. اها. شو حابة تعملي اشقر؟ على ذوقك. على ذوقي؟ هلا انا اذا بتجي لذوقي بعمل لك هيك لون عسلي طبيعي naturel، تضلي صغيرة. على ذوقك. كمان على ذوقي. ايه. ما بدك تعطيني ولا شيء هيك؟ على ذوقك. ابدا؟ ايه. ايه؟ يلا لعيوني. 1 2 Let's go. ما عاد بدي الوان عسلي ولا شيء، عجبني التفتيح، بدي ترند ginger. بدك تفوتي بالترند؟ على ال ginger؟ ايه. خلينا نعمل عسلي. لا، بدي مصرة؟ الترند. ايه. خلص خلص؟ ايه. رح يلبق لك اكثر على فكرة.